بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اليوم ان شاء الله حنروحو لا تروازيام بارتي تاع سي لا تروازيام فيديو جو بونس. دوكا حنشوفو لي زاسيد ريبو نوكلييك لي زايران. Premièrement, une petite introduction qu'il a dans les acides ribonucléiques ou bien les ARN sont formés par la polymérisation d'unités de base. Bien sûr, qui comme les acides nucléiques, l'ARN, des acides nucléiques, je connais ARN, ADN. Donc, les قريناها في l'introduction تاعنا في généralité في la première vidéo, حيكون عندنا نفس الشيء. حيكونوا مكونين بيان سور دي نيوكليوتيد. لي نيوكليوتيد منين مكونين؟ عندك لاسيد فوسفوريديك، عندك ان سكر، في هذه الحاله ايرن، دونك لو سكر تاعنا سي لو ريبوز. لا دي ان عنده لو 2 بريم ديزوكسي ريبوز. بور لايرن عندك لو ريبوز، وبيان سور عندك الاخرين شلون لي باز ازوتي اللي نعرفوهم. دونك لي زايرن وهادو كامل حيكونوا غوليي بار دي ليزون فوسفوديستر. Les ARN, des cellules eucaryotes, sont nombreux et possèdent des fonctions différentes. On distingue les ARN messagers, les ARN ribosomiques, les ARN de transfert. هادو ثلاثة حنصيبوهم في la synthèse des protéines. l'ARN messager راكو تعرفوه. l'ARN ribosomique يكون لي ريبوزوم راكو تعرفوهم. و l'ARN de transfert l'ARN T شفتوهم في الترمينال في الاستنساخ والترجمة. وعندك ثان دي بوتي ايران. هادو لي بوتي ايران عندهم اون اكتيفيتي كاتاليتيك. واش تعني اكتيفيتي كاتاليتيك؟ كيما لي زونزيم شفنا اكتيفيتي كاتاليتيك العمل التحفيزي شفناها في انزيمولوجي. لي بوتي ايران سي لا ميم شوز، عندهم دي اكتيفيتي كاتاليتيك نستعملوهم دي بروسيسوس. دونك لا كونيسونس دو لور ستركتور est indispensable, on s'en fout. Donc, حنشوفو دوكا les composants des ARN. Bien sûr, قلنا عندك النص اللي هو le ribose, le déribose. هذه une différence entre l'ARN et l'ADN ركزوا عليها. عندك les bases azotées. حنا قرينا 5 types de bases azotées. قلنا كاين 4 اللي هما لادينين، غوانين، سيتوزين، ايتيمين. هادو حنصيبوهم في l'ADN. في الأيران عندك لادين وغوانين والسيتوزين كيف مشتركين بين لادين والأيران. وعندك لا ديفيرونس حتكون لوراسيل. هذا لوراسيل كاين برك في الأيران. دونك remarque la présence des bases modifiées dans l'ARN est possible. Donc شتو هادوك لي باز موديفي اللي شفناهم في لا بروميير فيديو؟ هادو لي باز موديفي ممكن يكونوا متواجدين في الأيران تاعنا. Donc voilà. Les bases modifiées, par exemple هاوليك هذا uracil. واش نديرو؟ موديفيوه. تقدر تكون ناتوريلمون تصرا لي زيتر فيفون ولا نديروها في لابوراتوار. دونك بار اكزومبل هذا الجروبمون سيتون نحيوه ونديرو ميثيليزاسيون. حنديرو جروبمون ميثيل سي اش 3. هذا يولي uracil موديفي uracil ميثيلي مثلا. Donc, les niveaux d'organisation structurelle des ARN. Les ARN qui comme les acides nucléiques ont des niveaux d'organisation. La structure primaire, la structure linéaire, la structure secondaire et la structure tertiaire ou la 3D. هادو ثلاثة نفسهم اللي كاين في l'ADN ما يخلعوكمش، c'est la même chose. Donc, les acides ribonucléiques ont une structure primaire polymère linéaire ou les simples brins monocaténaires. واش تعني؟ voilà. Donc هاوليك l'ADN تاعنا عنده يسموها une structure bicaténaire. يتسمى عندك زوج خيوط ملوزين بالعامية. l'ARN نو، l'ARN حيكون خيط واحد، هذه نعرفوها. Donc قلنا structure simple par convention. Bien sûr la séquence d'ARN تتقرا من la gauche à la droite le sens de l'extrémité 5' اللي حيكون فيها l'acide phosphorique. l'extrémité 3' اللي حيكون فيها le groupement alcool OH. Donc cependant ce simple bras peut se replier. واش تعني replier؟ يعني ينطوى.
شو الورقه كي نطووها على زوج. هنا لايران سي لا ميم شوز. هذاك الخيط اللي قلنا سامبل با ممكن نطويوه. كي نطويوه واش حيدير لنا، واش حيفورمي لنا؟ حيفورمي لنا اون ستركتور سكوندير، اون ستركتور بيكاتينير تشبه تاع الADN. هذه حنشوفها بلا موليكول دايرين. دونك فوالا هاوليك لايرين تاعنا قلنا سامبل با، قلنا مونوكاتينير يسمى خيط، هاوليك l'ADN بيكاتينير. لايرين تي واش حنشوفو يا جماعه؟ هاوليك لايرين تي تاعنا هنا حيكون عندنا هنا شغل لايرين تاعنا ينطوي. هاوليك هنا سامبل، هاوليك هنا حيكون دوبل فان. هادو هذه سي ميم موليكول، هايليك واحد هكذا خيط واحد، بصح هنا كي حيتريبليا اللي كي حينطوى حيدير دي بون هيدروجين اونتر لي نيوكليوتيد اللي حيكونوا كومبليمونتير، باغ اكزومبل سيتوزين مع الجوانين اي لادينين مع لوراسيد حيديروا دي بون هيدروجين. دونك هنا حتكون عندنا ستركتور سكوندير بيكاتينير، هنا ستركتور بريمير. دونك فوالا عليك اسمها اون ايماج 3D. هاوليك هنا حيكون وحده ومن بعد هنا حينطوى كي لي بوكل. هنا باغ اكزومبل هنا حينطوى، كي ينطوى حيقول لي عندك دي بون هيدروجين بيكاتينير. دونك وين كنا؟ اي فوالا. دونك حيولي عندنا ان انشينمون مخلط، حيكون عندنا ميكس. فوالا حيكون عندنا ان ميلونج، حيكون عندنا دي ريجيون اباريي. لي ريجيون اباريي حيكونوا دوبل فان، حيكونوا إليس ولا تيج. حيكون عندنا دي ريجيون نون اباريي حيكونوا سامبل فان كيما نعرفوها. دونك فوالا دوكا حنشوفو لي ديفيرون تيب دايرين. l'ARN في cellules eucaryotes عندك 4 types: l'ARN messager, l'ARN liposomique et l'ARN de transfert. هذو نستعملوهم في لا سينثيز البروتين. عندك لي بوتي ARN كاتاليتيك. وعندنا ان اوتر تيب ما حش يكون في سيلول eucaryote، حيكون في لي فيروس لي زاكاريوت اللي يسموه l'ARN جينوميك. دونك حنا لي سيلول eucaryote ومام لي سيلول بروكاريوت الجينوم تاعهم حيكون ADN. Pour les virus, on a deux types, avec les rétrovirus ou les virus ADN. Les rétrovirus, le génome تاعهم حيكون ARN. l'ARN هو اللي يرفد المعلومة الوراثية. دونك هذاك l'ARN ماحش يكون ARN messager ولا ARN liposomique، حيسموه l'ARN جينوميك. دونك هذا un autre type de l'ARN. Donc un schéma هاوليك l'ARN M, l'ARN R, l'ARN T ما يهموناش. هاوليك لي بوتي ARN نشوفوا لو فونكسيون تاعهم. لي فونكسيون تاعهم par exemple dans la régulation de l'expression de gènes. عندك par exemple la stabilité de génome, la maturation de l'ARN M, l'ARN T, le rôle de lipissage. Je pense que je pense le métabolisme des acides nucléiques ولا génétiques مانيش عارفين. دونك وهذو لي تروا تيب حيكونوا في لا ماشينري دو ترانسكريبسيون الى ترادكسيون، يديرونا الاستنساخ ويديرونا الترجمه باه نخدموا لي بروتين تاعنا. لي بوتي ARN لازم نعرفوا بلي هما اقليه، يمثلوا 2% برك من لي زايران. وهذو لي تروا تيب حيديرونا 99 18 دي زايران. فوالا دونك حنبداو نشوفوهم واحد واحد. حنبداو بلي زايران ميساجي. l'ARN messager l'ARN M كامل نعرفوه. لو رول تاعو يمثل 5% برك من زايران توتو. ينقل لانفورماسيون جينيتيك من نوايو للسيتوبلازم. كيفاه ينقلها؟ حيدير اون كوبي دو l'ADN تاعنا، باسكو l'ADN تاعنا ما يقدرش يخرج من نوايو. يسمى واش نديرو اون كوبي يرفد فيها لانفورماسيون جينيتيك. وهذه الكوبي كي صغيره تقدر تخرج من لي بور نوكليير تاع النوايو
ويخرجوا يروحوا للسيتوبلازم. السيتوبلازم يروحوا اسمها هذا لي ريبوزوم، ولي ريبوزوم يخدموا لنا البروتين تاعنا. لا ستركتور تاعهم عندك premièrement sont synthétisés dans le noyau, c'est logique par la transcription. La transcription قال لك premièrement transcript linéaire حتكون عندك une taille très variable، يدير لك هادو لي زايرين نوكليير hétérogènes. C'est quoi les زايرين نوكليير hétérogènes؟ معليش ما نتعمقوش. لي زايرين نوكليير هيتيروجين وشنو كيشغل نسخه اوليه. بريميرمون فوتو نخدمو هادو لي زايرين نوكليير هيتيروجين، ومن بعد نديرو لهم ماتوراسيون. لا ماتوراسيون تاعهم قلنا دون لو سيتوبلازم. مور ما نديرو ماتوراسيون حيولي عندنا زايرين ام اللي هو اللي حيكون فونكسيونيل، اللي حيقدر نديرو به لا ترانسكريبسيون ونخدمو بروتين. Donc, il adopte rarement, il adopte structure primaire, يسمى يخدم بstructure primaire، وقليل rarement حنشوفو فيه des structures secondaires ولا 3D. Voilà, donc la durée de vie تاعو حتكون très courte, quelques minutes à quelques jours. ولازم نعرفو بلي il est décodé plusieurs fois au niveau des ribosomes avant d'être dégradé. Donc واش تعني؟ يسمى لايرين ام تاعنا حنديكوديوه بليزيور فوا، يدخل الريبوزوم نخدمو به بروتين، ومن بعد يعاود يخرج، ومن بعد زيد يعاود يدخل الريبوزوم نزيدو نخدمو به بليزيور بروتين، نخدمو به بليزيور فوا، ومن بعد كي تنتهي فترة الصلاحية تاعو حنديرو ديغراداسيون. وهادوك لي نيوكليوتيد اللي نديغراديوهم نزيدو نستعملو بليزيور شوز، نخدمو دي زايرين، نخدمو دي زايرين واحد اخرين، نخدمو بهم لا دي ان، نقدر نستعملو بليزيور شوز. دونك فوالا. دوكا حنشوفو لي زايرين ريبوزوميك. لايرين ار، لايرين ار بكل بساطة نخدموه، هو مثلا باه نخدمو لازمنا الباربان، لازمنا السيمان، لازمنا الفايس. باه نخدمو الريبوزوم لازمنا لايرين ار ولازمنا دي بروتين. فوالا. Donc, il représente environ 80% des ARN cellulaires totaux. عندك 4 types, 18S, 28S, 5,8S et 5S. عندك des types. عنده أنواع ما يهموناش. Constitue avec les protéines des complexes ribonucléoprotéines. Donc, l'ARN, les ribosomes هذا وشنو هما des complexes ribonucléo. Donc, نكون des ARN ونكون دي بروتين. لي بروتين حنسموهم لي ار بروتين. الار دلالة على انه هذو لي بروتين يستعملوهم في صناعة لي بروتين. وعندك لي زايرين ار بيان سور. Donc les ribosomes sont le siège de la biosynthèse des protéines, la traduction après la fixation des ARN et des ARN. هذا تعرفوها ما كلها نهضروا بزاف عليهم. Les ribosomes لازم نعرفوا بلي البوا موليكولير تاعو حيكون ديفيرون، وحيكون عندهم دي كوفيسيون دو سيديمونطاسيون ديفيرون، ما تهمناش هذي. La structure des ribosomes sont constitués à 65% d'ARNR et à 35% de R protéines. Leur structure est faite de deux sous-unités, avec la grande sous-unité à la petite sous-unité. هاوليك الريبوزوم تاعنا، هذه حنسموها لا grande sous-unité وهذه حنسموها لا petite sous-unité. وبيان سور هنا لايرين حيدخل هنا باه نديرو لو ترانسكريبسيون. لا بوتيت سوزونيتي حيكون لو كوفيسيون دو 40 اس، حيسموها 40 اس. انفيرون دو حيكون فيها انفيرون دو 1500 نيوكليوتيد، مكونه بحوالي 1500 نيوكليوتيد. لا غراند سوزونيتي اللي حيسموها 60 اس انفيرون دو 4000 nucléotides. Voilà. Donc fonctionnels sous forme de structure secondaire, mais peuvent adopter une structure tertiaire. Les ARN ribosomiques يخدموا تحت la structure secondaire وممكن نشوفوهم une structure tertiaire. Voilà. عندك دوكا l'ARN de transfert, l'ARNT, environ de 15% d'ARN totaux, transporteur d'acides aminés vers le ribosome lors de la traduction. Bien sûr, la traduction, l'ARNT, وشنو خدمتو؟ يجيب les acides aminés
للريبوزوم باه يكونوا لنا اون شين بيبتيديك، والشين بيبتيديك هذه ممكن تكون بيبتيد ولا ممكن تكون بروتين. تعرفوا هذه من الترمينال ما نهضروش عليها. Il existe entre 40 et 60 ARNT matures différents alors qu'il existe 20 acides aminés différents. هذه واش تعني؟ قلنا عندنا 40 à 60 types d'ARN matures، بصح كاين 20 types d'acide aminé différents. هذه واش تعني؟ لوجيكمون كي عندك 20 اسيد اميني وعندك 60 ARNT، واش يعني يتسمى عندك شاك اسيد اميني ما عندوش ARNT واحد سبيسيفيك بوغ لوي، نو، عندك بليزيور تيب ARNT. مثلا اسيد اميني مثلا الليزين ولا جلوتامين لاسيد جلوتاميك ولا راحوا الاسماء هذاك. المهم ما نقولوا مثلا الليزين نفترضوا عنده بالك 5 ولا 3 ARNT، نسمو ARNT A، ARNT B، ARNT C. هذو لي 3 اسيد ARNT ينقلوا le même acide aminé. Voilà. Donc la structure تاعهم لا طاي حتكون environ 100 نيوكليوتيد برك، دونك حيكونوا صغار. لي زايرنتي ثان ريش اون باز اتيبيك. واش تعني لا باز اتيبيك؟ لايرن لي باز تيبيك تاعهم، لي باز العاديين اللي تصيبهم في لايرن هما 4: سيتوزين، ادينين، غوانين ويوراسيل. لايرنت ممكن نشوفو فيه بزاف الحالات الشاذة، بزاف لي باز اللي ممكن لي ديفيرون لهادو لي 4 باز الاولين هضرنا عليهم. مثلا ليبوكسونتين هذه سون باز موديفيي. التيمين، ركزوا لي على التيمين واش قلنا لي سبيسيفيك بور لي زاديان. واش يعني التيمين نصيبوهم برك في الاديان. اما الكفاح لازم تعرفوا باللي كاين حالات وين التيمين ممكن نصيبوه في لايران. مثلا لايرانتي اللي ريش بالتيمين، مثلا ماشي مثلا صح، مثلا oui c'est un exemple. Donc et autres bases méthylées, les bases méthylées sont des bases modifiées. Modifier la base تاعنا نديرو لها un groupement méthyle CH3. Donc elle adopte une structure secondaire très caractéristique en trèfle. واش يعني trèfle؟ trèfle هي ورقة البرسيم. تعرفوا ورقة البرسيم اللي كانوا يلعبوا المزرعة السعيدة؟ أنا كنت نبغي المزرعة السعيدة. trèfle وشنو؟ هذه ورقة البرسيم. لا فورم تاع لايرنتي، هاوليك لايرنتي تاعنا حيكون على شكل ورقة برسيم إذا كان structure secondaire. دونك هاي لك ورقة البرسيم، هاي لك الورقة الأولى، الورقة الدوزيام، الورقة التروازيام. اللي ما يعرفوش ورقة البرسيم يشوفوها في جوجل يفهموا بلي فوالا هذه اكزاكتومون لا فورم تاع التريفل. Donc avec des caractéristiques communes à tous les ARNT. وشنو les caractéristiques communes اللي تصيبوهم كامل لي زايرنتي؟ بريميرمون لازم نعرفوا بلي عندنا اون سيكونس اللي هي CCA، سيتوزين ادينين. هذه حنشوفوها في ليكستريميتي 3 بريم، واللي هي اللي حيلصقوا فيها اللي حتكون عندنا دي ليزون لي زاسيد اميني. دونك هذه CCA هذه اللي كاينه في ليكستريميتي 3 هنا يلصقوا لي زاسيد اميني باه ندوهم للريبوزوم ويكون لنا ويخدم خدمته. دونك عندنا 3 بوك. لي بوك ما يهموش، ليسونسيال لازم تعرفوا بلي كاين 3 بوك. هادو لي 3 بوك حيكونوا ستركتور بريمير. هادو لي 3 بوك يسموهم الا والتي والدي. الا نسموه لونتي كودون. دونك هاوليك البوك الاول اللي هو التي. البوك التي كيما راكم تشوفوا هنا ستركتور بريمير ماكش دي بون هيدروجين، دونك هنا راه مونوكاتينير. وهذا الا حنسموه لونتي كودون، يدير لونتي كوداج.
و لا ستركتور فونكسيونيل لا ستركتور اللي يخدم بها لا ان ان تي اللي هي لا ستركتور 3 دي. لا ستركتور 3 دي تاع لي زاي ان ان تي اللي هي هايليك لا فورم تاعها حتكون تاع ال مقلب، هاوليك ال مقلب فوالا. دونك لي بوتي ايران حيكونوا موان كو 2% دي زايرين توتو. لا طاي تاعهم حتكون صغيره على 3000 على 300 نيكليوتيد، دونك شويه هذه بزاف. doué d'activité catalytique bien sûr كما قلنا. intervient dans la donc حنشوفوا quelques activités catalytiques يديرها، مثلا la maturation des ARN l'épissage كما قلنا هذاك l'ARN prémature ولا يسموه l'ARN هاوليك نوكليير هيتيروجين نديرو له épissage يولي عندنا ARN. هذه نورمالمون تشوفوها في الميتابوليزم الا مانيش غلط. Le contrôle de l'expression des gènes كما تعرفوا كاين دي جين خاملين اللي ما يبانوش وكاين دي جين ظاهرين. لو كونترول تاعهم شكون اللي يديروا لي بوتي ايران. لا ستركتور حتكون عندنا بليزيور تيب ديفيرون بيان سور عندنا بليزيور تيب دي بوتي ايران ماكش بوتي ايران واحد كاين بزاف انواع. دونك شاك نوع شاك تيب حيكون عنده اون ستركتور ديفيرونت بور لوي بصح en commune la structure secondaire هي اللي حتمدلهم لو فونكسيون ماجور. دونك الاغلبيه تاعهم حيكونوا structure secondaire. بيان سور كاين دي اكسبسيون ما يهموناش. دونك فوالا هامنيك لي ديفيرون تيب دايران هامنيك كيلكو تيب وكل تيب عندهم لي فونكسيون تاعهم ما يهموش. وهذيك اون بوتي كومباريزون اونتر لي ADN et l'ARN. اذا فهمتوا الكور بيان هادو كامل شرحناهم، اذا فهمتوا الكور بيان معليش نشرحوهم. دونك l'ADN لا ديفيرونس الاولى سكر في l'ADN حيكون لو دو بريم ديزوكسيريبوز. l'ARN حيكون عندك الريبوز. لي باز عندك الجوانين سيتوزين ادينين تيمين عند l'ADN. l'ARN حتصيب بوكو بلوس جوانين سيتوزين ادينين اوراسيل. حتصيب التيمين عند لي زايرين تي اون اكسبسيون وثاني حيكونوا ريش بلي باز موديفي. لا بريزونطاسيون l'ADN حيكون دوبل برا l'ARN اون جينيرال حيكون سامبل برا. لا لونغور l'ADN طويل بزاف كيلكو مليار. l'ARN في العاده صغير اون بوتيت كوبي مثلا l'ARN ام كوبي صغيره تدينا انفورماسيون صغيره من l'ADN. دونك لوجيكمون l'ADN حيكون كبير بزاف على l'ARN حيكون كيلكو ديزان عشرات ا كيلكو ميليي. لا ستابيليتي l'ADN قلنا ستابل باسكو بيكاتينير ايتترا وطويل وما باليش ومحمي داخل وايو بلا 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 بلا. l'ARN حيكون موان ستابل كو l'ADN. لا فاريتي ديسباس هي هنا نورمالمون دو. l'ADN عندك l'ADN نوكليير l'ADN ميتوكوندريال بصح معليش هنا بالك اعتبروا واحد برك باسكو الاخر. بور لي زايران عندك بلو دو 6 عندك اكثر من 6 انواع. هاوليك مثلا تصيب هنا l'ARN ميساجي l'ARN R l'ARN T l'ARN SN هذا l'ARN SNO l'ARN ME l'ARN SE كاين بزاف لي تيب. فوالا كملنا. جيسبر تكونوا فهمتوا.